ميكرو فريد يقول مثل كما العاده خرجنا للشوارع ديال الدار البيضاء باش نسولوا الناس على واحد نص مثل شعبي مغربي قحوه. اش داك تمشي للزين وانت اش انت؟ الله اعلم. خليكم مع اراء ديال الناس بكل تواضع. اش داك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين هذا وكيف باينه ومسكين معليش الله ما ياخذ الزين ادي مسكين شافوا الله عنده شافوا الله عنده الله بكل تواضع. اش داك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين على المسكين ما عندوش الحق يتزوج بالزين؟ لا المسألة ملي كنمشيو للزواج مسألة مادية مادية 90% مادية ومعنوية مادية ومعنوية في الدرجة الأولى مادية مادية لأنه الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك من استطاع منكم الباءة فل يتزوج يعني شنو الباءة هو الإمكانيات إمكانيات يعني يعني صيد ما عندكش إمكانيات تكمش الى حد ما حد ما الى حد ما تكمش هذا راه غير الزول ما بكل تواضع. اش داك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين؟ كيفاش مسكين معليش الله لا علي الله ياخذ الزين مرحبا كيفاش الزين مسكين ياخذ الزين؟ لا ياخذ الزين واخا مسكين ياخذ الزين. واش كيعني هذا المثال؟ وزعما كاين ما تعلقش فين تفلق. اش داك الشيء الزين وانت معدك سر على قدك بكل تواضع وزعما بكل تواضع وما قالوا حنا ما قلنا والو هما اللي قالوا علينا حنايا واخا مسكين ما عدوش مرحبا مرحبا لا مرحبا هادشي ديرتي نداء لا دابا ما نداء من النبيز غتلقاهم واحد الباب صافي مرحبا تحيات. اش داك تمشي للزين انت يا راجل مسكين؟ كيفاش المسكين ما عندوش حق يتزوج بالزين؟ عنده حق علاش ما عندوش حق؟ عنده حق وانت مجوج ولا باقي؟ لا باقي باقي ما مديتيش يدك الحنه باقي ايمتى؟ ان شاء الله قريب ان شاء الله تعرض علينا لا سخر الله ان شاء الله ان شاء الله والله يلاقيك مع بنت الناس يا ربي قول امين امين يا ربي الله يجيب لك شي نقره فين يغبر نحاسك ان شاء الله قول امين امين اش داك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين وعلى الزمن يغلبك الحيد على انت غادي يربينا صاحبي غنعضوك راه كنسولوك الاخ مجوج ولا باقي مجوج ما ديتك الحنه هادي بعد عليا ما كملتش درنا الحنه كاع ماشي درتي الحنه الله يسخر لك. اش داك تمشي للزين وانت راجل مسكين؟ انت راجل مسكين المسكين معليش الله مسكين لا لا ما يتزوجش للزين لا ماشي بعد ياخذها بحاله حازقه على قدو على قدو انت اش كيقول هذا وليدي بابا اش كيقول؟ تقول شي حاجه لا علاقه لا علاقه بكل تواضع انت غتاخذ الزين ولا غتاخذ شي وحده على قدك؟ على قدك على قدك ما تاخذها زوينه زوينه ولا على قدك على قدو زوينه بكل تواضع تحياتي